ايه البيئة المحفزة لنمو الإدمان؟ بيئة مليانة ضغوط، بيئة فيها صراعات، بيئة ما فيهاش علاقات دافية، بيئة تخلو من العلاقات الصحية، بيئة غير داعمة، بيئة لا تقبل الفرد، بيئة لا تتيح له التعبير الحر عن مشاعره وتقبل مشاعره كما هي، بيئة مش مساندة، بيئة منتهكة، بيئة مؤذية، بيئة بتلوم وتوصم وتوبخ وتقسو، بيئة بتتباعد وتتجاهل وتلفظ وتنفر وتطرد أشخاص بعيد منها. البيئة دي بيئة خطرة ومحفزة للإدمان، بيئة فيها مدمنين سابقين، بيئة فيها انتهاكات، بيئة بتتكلم في هذا الأمر وبتعدي، والأشخاص للأسف الشديد شخص يعدي شخص يفرج عمدا شخص تاني. بص هبعت لك فيديو، هبعت لك صور، ليه؟ هو مش عايز. ويل لمن تأتي من قبله العثرات. انت اخطأت، ما تساعدش غيرك على الخطأ. انت انزلقت في مجال انت تعتقد انه ممتع، بعد شوية تكتشف انه هو مؤذي ليك. ما تخليش حد تاني يتورط معاك. الإيذاء اللي بتأذيه لحد ممكن يحوله مستقبلا إلى مدمن جنسي، فما تأذيش حد. لو انت وقعت اجري على توبتك واجري على علاجك. الملل وزيادة وقت الفراغ من الأشياء الضاغطة التي تقود إلى الانخراط في هذا الإدمان وهذا السلوك. غياب الروحانية والعلاقة مع الله، غياب التأمل، غياب التفكير والقراءة والكتب والفلسفة والفكر، غياب المصادر النقية للتعليم الجنسي اللي بيعلمني بعفة، غياب الوعي عن الحياة الطهارة. مفروض يبقى لنا معرفة بسير القديسين التائبين، مفروض نقرأ سيرة الأنبا موسى الأسود، مفروض نعرف القديسة مريم المصرية والقديسة تائيس والقديسة بائيسة والقديسات والقديسين التائبين اللي كانوا في أقصى درجات الانحراف والخطية ثم صاروا في قامات عالية، قديسين ورهبان وسواح أيضا. من الأشياء الخطرة الاعتداءات الجنسية في السن المبكر وزيادة الاعتداء أو استمرار الاعتداء لفترات طويلة أو زيادة تكراره، وخصوصا لو كان من الأقارب أو مصادر الحماية أو الأسرة تبقى هي اللي منتهكة. وأيضا التعرض لمناظر أو مناظر مثيرة منذ الصغر. الزيادة الصعبة والخطورة الصعبة في جيلنا الحالي انتشار الإنترنت، بقت متاحة ومباحة وسهلة وسرية ومتعددة، ترضي كل الأذواق ومتنوعة، أرخص من الإدمانات الأخرى. الواحد بيشحن باقة النت الشهر كله، يقعد عليه معاه باقة بتمشيه الشهر كله، كمان محدش عارف هو بيشوف إيه ويعمل إيه، بابه مقفول عليه، ومتاحة في أي وقت، صبح نص ليل، مش محتاج ياخد مواصلات ويروح يجيب مادته الإدمانية دي. المادة في الجيب، بعد شوية المادة بتبقى في الذهن وفي الخيال، ويشغل الخيال والمادة موجودة جوه. بيشغل الأفلام المختزنة في الذاكرة ثم يضيف عليها تأليف أفلام جديدة، والمادة تختزن داخل النفس وخروجها بيبقى صعب ومحتاج رحلة علاجية طويلة. الإدمان بياخد يعني أشكال مختلفة وممارسات مع النفس زي العادة السرية أو جنس بالتراضي أو بالأجر التجاري أو بالحيلة أو بالعنف أو مجرد المناظر والمواقع الإلكترونية أو العلاقات التليفونية الفاحشة.